قصيدة بعنوان وقفة إجلال ووفاء لشهداء الجزائر. حين أحشق أرضا اسمها الجزائر، كانت ولا زالت بلد الحرائر، جزائر التي ارتوت أرضها الفيحاء برائحة الحرية ودم الشهداء. كل شهيد في أرضها ثائر، عن العروبة والوطنية شاعر. شهداء شهداء خضبوا أرضها بالدماء، وأراقوا فرنسا وحرموها الهناء. فرنسا التي طوت ذاكرة شعب، وطمست شخصية وطن فألهب. وطار الشعب وعلمها كفاحا، وطار الشعب وعلمها كفاحا مريرة، ودفع حياته سلاحا. شهداؤنا شهداؤنا ضم الطرى من طيبهم، وتعطرت أرضنا بدمائهم. لنا في كل شبر من أرضنا، لنا في كل شبر من أرضنا الفيحاء بطل نبكيه بدموعنا. عاهدوا أرض الجزائر، عاهدوا أرض الجزائر وما بدلوها تبديلا. عاهدوها بالحرية والكرامة، وأفدوها من أرواحهم سلاما. فمن أوراسنا بنبلعيد وبلمهيد، أبطالا جرعوا فرنسا الهزيمة، وألبسوها ثوب الذل والمهانة، وأصروا تحديا وانتقاما. نحن خلقنا من أجل الجزائر، ولا نريد لشعبنا إلا سلامة. وهذا زغود وزبانة تعبق أرواحهم الثرى، ولنا في كل مجلس ومقام شهادة وتحية لبطل لا يضام. وإن جفت الأقلام وفلت الكلام، فللتاريخ شهادات وأعلام. والحرية أمانة في أكتافنا، نمجدها بشموخ شهدائنا الأبرار. فهم أحياء يرزقون كما يقال، وفي قلوبنا لهم محبة ووقار. نمجدهم ونخلدهم بكل وفاء، فهم من صنعوا أرضا اسمها الجزائر.